ديما الخوت كنفيق خاسر، ما هواش عيني منفوخين والو، écran واقفين. كازا هي هادي، اش غدير اليوم؟ ما فقش فرحان الخوت، قلت اواه كيفاش، شنو طاري؟ سيدي عبد الرحمن غيريبو، ويلي اش كتقول؟ عاصمة الشعوذة غطيح، ناري مهياش. ملي درت التحريات ديالي درت كنبقشش بحال هكايا في الباجات، لقيتهم بزاف كلشي كيهضر بالنسنس. قال لك بالنسنس هو اللي خلى الدار هادي سي عبد الرحمن المجمر يريبوه. كانت بركة كاع ما يكون هاد الشتينا. شوف شوف، هذا slip ديال شي راجل، شي وحده دارت ليه التقاف من دوك البرهوشات اللي كيدخلوا هنايا. شوف شوف الدراري العشران، حضيو ريوسكم، ما بقى ما يعجب. ظلام ظلام ظلام، شنو ظلام؟ حاطينه في واحد البلاصة اللي ما قدرش. شوف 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 شوف، ناري ناري ناري، خنقه الخنقه، كتحس بالخنقه اصاحبي. حسبي الله ونعم الوكيل، واحد الزوار، حسبي الله ونعم الوكيل. شوف شوف الزوار من خارج، شوف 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 الزيزوار من خارج، شوف شوف. دابا هذا اش غندير ليه انا؟ غنشدو غادي ندير بحال هكا، غادي نخشي في الشكاره وغادي نمشي ناكلو، غندير بيه شي شوال. ها هو حيت ممنوع، ما خصوش يطيح، ما خصوش يشوفني حتى شي واحد. خصني اش ندير؟ ندير بحال هكا هكا، الله ما طيحش. خايب ما تحضرش ليه. حمد كائن هذا، والله ياكلو، والله ياكلو شي لي الفرخ، والله لا باقي عقل على شي حاجة، بحال ما يبقاش عقل فين جا يتسطى. خليت السقيطه، السقيطه هي داك الحولي اللي ناشرين تما، عاطينو للجنون. انا كان عليا ناخذ الحولي، غادي نقصي داك الحولي. وكاينين الناس مساكن دابا مشاو في الرجلين، ما عندهم حتى شي علاقة بالسحر. The fuck? ناس مساكن خدامين، ما خدامين مع ناس، خدامين مع مثلا نقولوا شوافات. ها تي كيفاش نقولوا شوافات؟ تي مالك شقريتي بلاصة؟ اما الخوت كيريبو ليهم صراحة، لا كان ما يعطيهمش فين يسكنوا، ما plan ما والو، واخا يكونوا شوافات خاص يريبو ليهم، خاص يعطيهم فين يسكنوا صراحة، ما فايل ما والو. والله بنادم كي هاد الناس هادو كنا واكلين شاربين، تنضرب ال ménage معاهم. انا دابا ما بقاش عندي فين نضرب ال ménage، ها انا دابا مشرده انا ولادي في الزنقة، فين غنعيش؟ كيفاش هاد ال ménage كدير هنا؟ بلاتي بلاتي، تي كيفاش ال ménage؟ جاك هاد الناس مقود عليهم في حالهم. نخدم عاد الناس هادو هنايا كلهم، كنت انا كنت نصب. واش قهوي هادو كنت ولا شنو هادو؟ هاد الناس هادو، هاد السكان هادو ما كانش شي حاجة ديال التشعويد، كان هنايا كنت نخدم معاهم، اللي تنصب ليها، اللي تنغسل لها الماعن، كانوا تيربوا لي على ولادي، اي حاجة. هما خدمتهم اش كيديروا؟ هما خدمتهم تيخدموا هنايا، فهمتيني؟ ولكن حنا ساكنين، كاين اللي خدامين في كل واحد عنده المهنة. غادي يرجعوا. حنا كل واحد عنده المهنة ديالو، كل واحد الله يسهل عليه. ولكن حنا باش غادي يقولوا حنا تنديروا التشعويد هنا، شي حاجة التشعويد راه ما كايناش. ليش سميت التشعويد؟ راه التشعويد راه هو شي حاجة خايبة ديال السحر اللي تقدر تضر ملائكة صغيرة. وما نساوش بالنسنس نايض عليه واحد الضجة كبيرة حاليا، وكاع الشوافات اللي سيدي عبد الرحمن المجدوب كيقلبوا عليه، بانه بس سجل واحد الفيديو تما اللي خدا واحد الضجة كبيرة ولقى اكثر من 2 المليون مشاهده. وبهذا الفيديو وكاع الشوافات اللي كانوا قدامين تمايا سيدي عبد الرحمن بالمجمر وكانوا مدبرين على روسهم، كيقول لك بان اليوتيوبر المغربي بالنسنس هو اللي خلى السلطات المعنية تريب داك الضريح ديال سيدي عبد الرحمن المجمر وتمنع عليهم الرزق ديالهم. وحاليا نايضه واحد الضجة كبيرة، واي واحد جاب زغبه من بنسنس غياخد عليها 10000 درهم. المهم في الاخر ديال هذا الفيديو اش بان لكم واحد النمرة ظاهره هنايا، اللي جاب زغبه من بنسنس يتصل بها، راه غادي يتهلاو فيكم. المهم كملوا الفيديو. شي حاجة ديال التشعويد راه هي اللي تضر الملائكة صغير. راه عندك الام ديالك سول على شي حاجة خايبة. شي بلاتي واختي تدخل والدينا في هادشي، كيفاش سول امك؟ تنسولوك انت، خلي والدينا في التيقار ما كيعرفوش هادشي. هيا دخلات ابو عبيده ديال سيدي عبد الرحمن المجدوب. لا حبس حبس الخوت، هادشي ما فيهش الضحك. وكاينين الناس مساكن دابا مشاو في الرجلين، ما عندهم حتى شي علاقة بالسحر. ناس مساكن خدامين، ما خدامين مع ناس، خدامين مع مثلا نقولوا شوافات. اختي فين غادا؟ بلاتي كيفاش نقولوا شوافات؟ هادشي كتسكيبي بزاف، ريح. صراحة الخوت اللي ما كانوش هادو vraiment ماشي كلشي خداوهم مع الشوافات، يعني ريبوا لهم ديورهم، خص يعطوهم فين يسكنوا. كاينين تقريبا شي 40 عائلة ساكنة هنايا، 40 هنا. وكاينين ثلاثة شوافات راه بديارهم وطلعوا ليهم، وهاد الناس اللي بقاو مساكن هنايا ما عندهمش حسات، عندهم الاملاك ديالهم ومشاو ليهم. هادو كون كانوا عندهم الاملاك ديالهم كنتي غتلقاهم دابا كيخرجوا في السدادر. بالرجوله بالرجوله الدراري، كانت كلمة مزيانه. جا واحد السيد عنده قناة يوتيوب سميت، جا شد فروج عمر. الكلام المقود، ناري السعد بن الناس قوت شاد ابو عبيده ديال عبد الرحمن بن مجدوب، صراحة مقود الدراري. فوله قال لك حكا راه كاينين هنايا كيديروا القفوله وكيعمروهم وكيديروا لهم، هو اللي دار الدجاج فيه القفوله وشفناه بعينينا، وشاد الفكرون وعمرو داك الشيء ولاحو تماك باش يطلع la chaîne ديالو، وحنا ما كنديروش هذاك الشيء. اعوذ بالله من الشيطان. الناس كيجيو ناس من بعاد، كيجيو ناس من بعيد كيلوحوا داك الشيء هنايا، كيقول لك.